وابوي ده يفضل طرد كده بره الباي، مش عارف ماشي مع الراجل ده، يفضل طرد كده بره الباي كده على طول. كل شوية طلع الفطر اللي ضايع تحتها واسمتها. مين؟ أنا عاوز ايه؟ خد الفطار. انا مش عاوز حاجه منك ولا من ابوك، ولا عاوز اكل ولا اشرب ما اخدش، اوعى يلا انا هبعتهم. روح ابعت، روح انا مش عايز حاجه منه خالص. اشهد يعني نزلت بالاكل تاني اهو. انا مش عايز حاجة منك ولا ابوك. مش عايز حاجه منك ولا من ابوك؟ ها طب انزل انت، انا هطلع له. فضل يزعق فضل يزعق. بيزعلك لاش ولا حاجه انت عشان يزعلنا ولا ايه؟ مش كفايه ان احنا بنطلعوا الاكل لحد فوق. خرب بيتك يا طه. كل شويه نطلع لطه في العش. مين؟ يا طه عاوز ايه؟ افتح يا. هاي عاوز ايش مني؟ يا ابني حرام عليك، هتفضل قاعدنا كده ايه؟ ما انت عامل بتحابسني، اعمل لك ايه؟ حبسك ايش يا ابني؟ انا مش عايز حاجه منك يا جدع. يا ابني انا جايب لك الفطار لحد فوق. طيب انت حابسني جوه العش وتقول لي هجيب لك فطار ايه؟ زي بعض يا طه. انا ما باخدش حاجه مني. خد يا طه. لا مش عايز حاجه منك خلاص، مش انت حابسني انا هفضل محبوس كده. يا ابني حبسك ايش خوف؟ لا مش عايز حاجه منك كده على الله. يا طه خوف. يا طه خرب بيتك يا طه، الواد ده هيفضل كده لحد ما يموت. هبعت له امه بقى.